طيب هذا الحرارة فيما يتعلق بالحرارة، ماذا عن السعال وأنواع السعال واللي هو المرض الأكثر انتشارا من بعد الحرارة عند الأطفال؟ يعني دائما في بهالموسم، سعلة بموسم الشتاء. بموسم الشتاء في سعلة، وأكثر شيء مشهور فيهم السعال الديكي اللي هو ليك شو؟ لحظة، قبل السعال الديكي احكي لي نحن عن أنواع بدنا السعالات، والسعال الديكي خصصي لي إياه لأعرف كيف لحظة. نحن نميزه. السعلة عند الأطفال أسبابها الأساسية هي هون المخار اللي هو باب الرية، أنا بسميه. الولد بس بده ينام، أكتر وقت بيسعل فيه الولد هو أيمتى؟ أول ما ينام، أول ما يفيق. ليه؟ صح. لأنه إفرازات الأنف كلها بتجمع وبتنزل بسقف حدا الولد، بتصير تقرقره من هون، بتصير بيسعل. فأنا بقول لها للأم إذا أنت بدك ابنك ما يسعل بالليل نطفي مخاره مزبوط. هي القصة كلها من المخار، ما هي أصلا السعلة هي عبارة عن شو؟ مخاط عندي يعني. فإذا نظفت المخار مزبوط ما عادش بنشوف نحن قصة السعلة. بالنسبة للسعال، نحن في عنا الولد معقول يسعل 3 أسابيع، مقبول عنا يسعل الولد 3 أسابيع ما تروح، شرط أنه ما يكون في حرارة، يكون نشاطه منيح، يكون أكله منيح. عاد بقول الأم طولي بالك عليه. اوكي، هون بتصير الآراء انه لا لازم ياخذ دواء التهابات ولازم اعطيه انا وهدول. بالنسبه للسعال الديك اتس فيروس انفكشن، فايرال انفكشن بنقول نحن سعال الديك. قبل السعال الديكي لأنه ما حبيت أقطعك. السعال هو من الأنف مش من الرواية والصدر؟ الأساس عند الأطفال إيه؟ لما بصير في عندي هداك محل تاني، نحن صرنا بنحكي فيه الالتهابات الرواية، هداك شيء تاني بكون معه حرارة، الولد ملشلش، هيدا شيء تاني. ما نحن إذا نحن السعال هو محور كتير كبير وصوت صحيح، السعال هو محور كتير كبير. إذا أنا بدي أقسم لك إياه لبكرة ما مخلص. لا بس قسمي لي إياه بالطريقة صحيح. اللي إنه نوجه الأميات. أول سعال هو يميزوا. الوارد أكتر عند الأطفال اللي بيطول فيه هو إنه يكون نحن السعالة عندي من المخار. في عندي السعال نتيجة الولد بيكون عنده حساسية، الهايبر أكتيف إيرويز، تحت 5 سنين ما بنسمي ربو، بنسمي هايبر أكتيف إيرويز. فهذا كمان محور كتير كبير، بيكون في عنده عوارض تاني، بيكون في عنده لهتي، بيكون في عنده صفاير الولد، وبيكون على تغيرات الطقس بيعمل هيك. وفي عندي نتيجة الالتهابات سواء فيروسية ولا بكتيرية، وهذه بتيجي تقريبا 3-4 أيام وبيكون معها عوارض السعل وبترجع بتروح. هون القصة كلها نعرف هو السعل من شو. بس لما الأم تشتكي أنه أنا ابني سعل لفترة طويلة بدي شيك المنخار شو وضعه. عرفت علي كيف؟ بتلاقي أنت الأغلبية الحالات هي ذنوبها هي من هون. اللي أنت عم تحكي عنه هن التهابات، إحنا عم نحكي بمحور تاني. التهابات هذا على أي عمر بتصير؟ ممكن من عمر نهار، ممكن تصير من عمر نهار، ممكن يتعرض لعدوى الطفل ويعملها، بيعمل لك حرارة، بصير ملشلش، بتقول لك الأم ابني ما مش مزبوط، حرارته عالية، عنده تشيلز، عنده الرشفة، بصير في عندي سعلة مع بلغم. عرفت علي كيف؟ يكون في هذه العوارض هون بتوجه لمحور تاني. بس أنا سعلي على الحل، سعلي بس ايزوليتد كف، بدي اطلع على هون. إذا كان بس سعلي صح، يا بده يكون مخار، يا بده يكون عم نحكي بحساسية موسمية عند الأطفال، وحلتها بتكون هاي. طيب إذا انتقلنا للسعال الديكي، هو شو عوارضه؟ هو السعال الديكي سنة فايرال انفكشن، حتى بس ننبه عشان أدوية الالتهابات هون عارفة مين يشيل. هو فايرال انفكشن، كروب نحن بنسميه، أو نحن بالنباح الكلب باركينج كاب، تلاقي الولد عم ينبح من بيعمل لك اياه. هيدا فايرال انفكشن بيجي لحاله وبيفل لحاله. نحن بنساعد بمحل معين بأدوية الكورتيزون، بس بكيسز معينة بنعطيه نريح الولد. بس هو ترند طالع السعال الديك. ترند فعلا. طيب تطعيمات على فكرة بتحمي من السعال الديك. التطعيم تطعيم الشهرين. نحن اجبارا بنمشي بالتطعيم كل قد ايه بتذكريني؟ لانه انا نحن تحت السنتين في عنا ركه حلوه بلبنان. هلا هي كل بلد بيختلف يا زينب، كل بلد عندي بيختلف، بس تحت السنتين في عندي ركه بلبنان كل شهر تقريبا. يعني على الشهرين وعلى 4 على 6 على 9 على السنه بنرجع ونبلش فيهم.